جوده. شو بو جوده؟ اكثر شيء جوده. جوده ابو خميس. جوده ابو خميس. ما بعرف جوده او جوده. شو الكيمياء يعني اللي خلت جوده؟ جوده ابو خميس. طيب نشوف شو رح نعمل انا وياك هلا. رح نشوف صور. ايه؟ بدي اياك تعلق عليهم بطريقة جوده. والله يا انسه ديبي عندي فكرة احسن بكثير. شو رايك ادحش لك صرمايتي بمناخيرك؟ هيك وشك بيبيض. جايكي ولا؟ لا تغادري. هلا هن بيركبون، انا بدي اعلق بطريقة جوده؟ انت يلا. ما في منك، ما حدا طيب. بيقدر عليك. اذا بتصلحي لي ثاني مرة فاقعك صرمايه بنص قرعتك فالعه بيت النص ولا؟ لنشوف اول صوره. يلا يلا. ايه. يلا. يعني ما عجبك الحكي؟ لا لا يا سيدي ما عجبك الحكي، انا بعرف. أصالة. شو بقول لها جودة لأصالة؟ حياتي انت. حياتي انت مال أدب جاه جمال. حياتي انت. من قلبك؟ من قلبك؟ ولك العمى في عيوني عندك غراب انت شي انسه ديبان. غراب انت شي انسه ديبان. شو رايك اغسلك هلا مطرح الغسيلات؟ شو رايك حطك من قلبي انا ما في شيء تجاه اصاله يعني سلبي. ما بختلف، بختلف معها بالراي السياسي. 100% بختلف معها. ايه؟ انسه ديبه عم تحكي بالسياسة؟ انسه ديبه فمجال تفوتي تنقبري تقشري كوسة وبطاطا احسن لي. طيب الصورة الثانية يلا. نسرين طافش. شو قوية. قوية. شو قوية، شو قوية. شو قوية، شو قوية. قوية كثير قوية.